كنا مساء اللهفة الأولى عاشقين في ضيافة المطر. رتبت لهما المصادفة موعدا خارج المدن العربية للخوف. نسينا لليلة أن نكون على حذر، ظنا منا أن باريس تمتهن حراسة العشاق. إن حبا عاش تحت رحمة القتلة لابد أن يحتمي خلف أول متراس متاح للبهجة. أكنا إذن نتمرن رقصا على منصة السعادة أثناء اعتقادنا أن الفرح فعل مقاومة، أم أن بعض الحزن من لوازم العشاق؟ في مساء الولع العائد مخضبا بالشجن يصبح همك كيف تفك لغم الحب بعد عامين من الغياب وتعطل فتيله الموقوت دون أن تتشظى بوحا بعنف معانقة بعد فراق. تود لو قلت أحبك كما لو تقول ما زلت مريضا بك. تريد أن تقول كلمات متعذرة اللفظ، عواطف تترفع عن التعبير كمرض عصي على التشخيص. تود لو استطعت البكاء، لا لأنكما معا، لا لأنها أخيرا جاءت، لا لأنك تعيس ولا لكونك سعيد، بل لجمالية البكاء أمام شيء فات لن يتكرر كمصادفة. 9:15 وأعقاب سجائر، وقبل سيجارة من ضحكتها الماطرة التي رطبت كبريت حزنك كنت ستسألها كيف ثغرها في غيابك بلغ سن الرشد، وبعيد قبلة لم تقع كنت ستستفسر ماذا فعلت بشفتيها في غيبتك، من رأت عيناها، لمن تعرى صوتها، لمن قالت كلاما كان لك. كل ذلك المطر يشعرك بانتمائك إلى كل أنواع الغيوم، إلى كل أحزاب البكاء، إلى كل الدموع المنهطلة بسبب النساء. هي هنا، وماذا تفعل بكل هذا الشجن؟ أنت الرجل الذي لا يبكي بل يدمع، لا يرقص بل يطرب، لا يغني بل يشجع،